أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التحيات لله التحيات لله التحيات لله والصلوات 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 التحيات لله والصلوات والطيبات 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 السلام عليك السلام عليك السلام عليك والطيبات والسلام عليك التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي أيها النبي أيها النبي ورحمة الله ورحمة الله ورحمة الله أيها النبي ورحمة الله وبركاته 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 أيها النبي ورحمة الله وبركاته التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله وعلى عباد الله وعلى عباد الله السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين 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 السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله
إلا الله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن وأشهد أن وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عبده ورسوله عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله